برعاية رئيس الجمهورية جلال الطالباني افتتح في محافظة السليمانية صرح علمي جديد هو جامعة التنمية البشرية، التي عبر عنها طالباني بأنها دليل على تقدم العراق في المجال العلمي. وهذه الجامعة أيضا دليل على أن الحضارة تتقدم وتتطور وتتوسع من المدن الكبيرة إلى المدن الصغيرة، وإن شاء الله تكون هذه بادرة خير للمنطقة الكردستان والعراق. وتعتبر جامعة التنمية البشرية من الجامعات الأهلية التي تستقي مواردها من ممولين عراقيين من داخل البلاد، فضلا على حصولها على تخويل من وزارة التعليم العالي والبحث العلمي. أن لها حرية في الانطلاق لأنها ليست مقيدة ببعض القيود التي تفرض، وإن كانت الجامعة ملتزمة بقرارات ولوائح وزارة التعليم العالي في كردستان وفي العراق بالمناسبة. كما حثت رئاسة الجامعة على بذل المزيد من الجهود من أجل الارتقاء بالواقع العلمي للبلاد. احنا بدأنا بفتح هذه الجامعة، نرجو من طلبتنا الأعزاء البذل جهد أكثر وإعطاء الجامعة زخم علمي أكبر حتى كلنا نستطيع أن نخدم شعبنا وأمتنا وعراقنا وكردستاننا. افتتاح جامعة التنمية البشرية في إقليم كردستان دلالة واضحة على دوران عجلة التقدم العلمي في العراق، وهو ما ينبئ بمستقبل زاهر لطلبة العراق. من محافظة السليمانية الفرزدق محمد، الفيحاء.